طيب خلينا نبني اذا هذا نفسه ال system نبنيه هون. اذا خلينا ندخل هلا source، نحط ايش ال source اللي نحطه؟ هلا هون انا ما بقدر احط ramp مباشرة، هاي حلاوة ال Simulink، ال Simulink احسن بكثير من ال MATLAB على فكرة. وبعدين الحلو بال Simulink انه في blocks واضحة، فال block انت فاهم. هلا هون هاي الطلاسم اللي احنا حطيناها قبل شوي بال MATLAB، مضبوط؟ ما حدا راح يفهم شو اللي انت عملته. هون اوضح بكثير. هلا اظن انا بقدر احط ramp، خلينا اشوف في عندي هون source ramp. هاي ramp. وكمان اذا بدك بامكانك ال ramp تعملها integration تتحول الى parabola. خلينا اول شيء نجرب ال ramp، راح اجرب ال ramp، بعدين راح اخذ transfer function. هاي transfer function، بعدين transfer function راح اشبكها هون، راح اخليها 1 على S plus 1، وبعدين راح ناخذ scope. هاي scope عندي، هاي هون scope، نحط هذا scope هون، وخلينا نعمل له multiplexer. ايش رايكم؟ عشان يطلعوا two signals فوق بعض. فراح ناخذ من هون ال commonly used blocks، راح اخذ اجيب multiplexer، راح احطه هون. اذا ال multiplexer راح ندخل عليه two channels، هي اول channel، وبعدين بدنا ال channel الثاني، راح اخذ ال ramp نفسه وادخله على ال channel. ايش اذا راح يعطيني ال scope؟ هلا راح يفرجيني ال input لل system لما يكون عليه، لما يدخل عليه ramp. نعمل run، خلينا نعمل run لفترة قصيرة، نعمل بس ل 1 second ونشوف. هلا هناك مشكلتنا في ال MATLAB ما قدرنا نشوف بالضبط هاي المنطقة، مش قادرين كنا نركز على هاي المنطقة. هلا اذا في instruction يحدد الزمن ويظبط الهاي، بس هون اسهل بكثير، مضبوط؟ هلا خليني ازيد الزمن حتى تشوفوا ايش بصير بعد فترة. راح اعمل هذه هلا 10 ونعمل run. طلع ايش اللي بصير عندي هون؟ مبين هذا اللون معكم، الماجنتا مبين، شايفينه؟ تمام. اشرحوا لي ايش اللي بصير هون؟ ايش اول شيء احنا دخلنا على ال system؟ دخلنا عليه ramp. ايش هو ال system ال order تبعه؟ First order. هل هو open loop ولا closed loop بالحالة هاي؟ Open loop. احنا open loop، بس اجينا اخذنا block ودخلنا عليه 1 على S plus 1. شو صار عندي في البداية؟ بدوا الاثنين من zero. هلا هون ال system عماله بيحاول يلحق ال input ramp، مضبوط؟ بعد فترة شو صار عندي هون؟ ايش هدول صاروا؟ متوازيين، خطين متوازيين. شو يعني خطين متوازيين؟ راح يضل error ثابت للابد، اللي هو steady state error. اذا steady state error ايش؟ Constant. ولو عملتوا الحسابات اللي عملناها بداية الفصل وطلعت steady، مش quiz، واحد من ال quizات اجى عندكم زي هيك ولا واحد بالامتحان، امتحان اجى عندكم تطلع steady state error، استعملتوا ال final value theorem، مضبوط؟ وعوضتوا، ضربتوا في S في F of في E of S، وعوضتوا S بعدين zero، بيطلع معك constant. هي اثبات واضح انه steady state error في الحالة هاي constant. بدك parabola، بدنا ناخذ parabola، خلينا نحول هاي. شو بتتوقعوا steady state error بيطلع بحاله ال parabola؟ Infinity، وبتقدروا تثبتوه. هلا حتى اعمل parabola راح ابعد هاي شوي وراح ادخل ايش راح ادخل؟ Step. Integrate. لا، integrate. انتوا بتلخبطوا بين 1 على S، 1 على S ال signal شو هي؟ Step، 1 على S ال block شو هو؟ Integrate. اذا بدنا احنا integrator من هون، integrator اللي هي اظن continuous، بلاقيها هون بال continuous، هي integrator. هلا نحاول نحطها فوق، هي اخذها مباشرة بدون ما اقطع الخط. هلا ال signal انا اللي عم بقارن فيها هي ال parabola ولا ال ramp؟ اذا بخليها هيك، مش هيك؟ مش انا بدي اقارن ال signal اللي داخل على ال system مع ال signal اللي طالع منه، هذه ما بتهمني. يعني هذول رح احط حواليهم خط هلا مقطع، وشو راح اسميه هذا ال block؟ Parabola. Parabola. يعني انا بس حطيته عشان ما فيش عندي مصدر parabola بال Simulink. اذا نعمل run بنفس الطريقة، شو المفروض يطلع steady state error الان بالحالة هاي؟ Infinity، عم بضل يزيد. طبعا بدي وقت اكثر حتى اتاكد، بس واضح انه مش constant، مش steady state، steady state error مش constant، عم بزيد. حتى نتاكد اكثر شو بنعمل حتى نكون مطمئنين؟ نزيده مثلا ل 30 ثانية. واضح انه عم بزيد باستمرار. يعني هي هون القيمة والقيمة هاي، المشكلة بدي ازيده كمان حتى نطمئن اكثر، لانه مش مبين بوضوح، يعني هو مش مبين انه فعلا بروح مستقر. خلينا نجرب اخذ مثلا 100 second. عم بزيد، عم بزيد، هو اكيد بتقدر تثبته انه، بس هو يمكن هون مش واضح 100%. في حد ممكن يطلع على هاي ويقول ايش؟ انه constant. هو بيروح ل infinity، بضل يزيد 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 باستمرار ليروح ل infinity. ال parabola ما بلحقش ال first order system مع parabola، ف steady state error بروح ل infinity. طيب بدك تسكر ال loop تعمل نفس الشيء. هلا حتى نكمل الجواب على السؤال، خلينا بس اوقف هذا الجزء.